ندوزو الان للتمرين التطبيقي ديال صورة مجال بدالة متصلة ورتيبة قطعا. في هذا التمرين الدالة اف دو اكس غتكون هي 3 اكس زائد 4 مقسوم على 2 اكس زائد 1. السؤال الاول غادي نحددو دي دو اف، ومن بعد غادي ندرسو الرتابة ديال الدالة اف على المجال ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2، ومن بعد غادي نحددو الصورة ديال ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2. نبداو بالسؤال الاول اللي هو دي دو اف. دي دو اف هو مجموعة الأعداد اللي تنتميو لآخ بحيث المقام ديال الدالة اف خصو يكون يخالف الصفر، لأن ميمكنش نقسمو على صفر، بحيث 2 اكس زائد 1 تتخالف الصفر. إذا وقتاش 2 اكس زائد 1 تكون تتساوي الصفر؟ إذا كان اكس يساوي ناقص 1 على 2. إذا دي دو اف هي مجموعة الأعداد اللي تنتميو لآخ واللي تيخالفو ناقص 1 على 2، أي أن دي دو اف ما هي إلا ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2 اتحاد ناقص 1 على 2 زائد ما لا نهاية. ندوزو الآن لرتابة الدالة اف على المجال ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2. باش ندرسو الرتابة ديال الدالة تنحددو المشتقة ديال هذيك الدالة. حنا الدالة ديالنا اف دو اكس، الدالة اف دو اكس تتكتب على شكل، هي دالة جذرية تتكتب على شكل u دو اكس مقسوم على v دو اكس. إذا المشتقة ديالها غادا تكون هي v دو اكس كاري v دو اكس مربع الفوق u بريم دو اكس مضروبة في v اكس ناقص u اكس مضروبة في v بريم اكس. إذا غادي نستعملو هاد الصيغة اللي كاينه في الدرس ديال الاشتقاق ديال السيزيام باش نحسبوا المشتقه ديال الداله اف دو اكس. اذا لكل اكس ينتمي لدي دو اف، اف بريم لاكس هي لتحت غادي يكون عندنا في المقامات عندنا 2 اكس زائد 1 مربع، والفوق غتكون المشتقة ديال 3 اكس زائد 4 مضروبة في 2 اكس زائد 1 ناقص 3 اكس زائد 4 مضروبة في المشتقة ديال 2 اكس زائد 1. أنا دابا غادي نديرو غير حساب بسيط. في المقام ديما 2 اكس زائد 1 مربع، المشتقة ديال 3 اكس زائد 4 هي 3 مضروبة في 2 اكس زائد 1 ناقص 3 اكس زائد 4، والمشتقة ديال 2 اكس زائد 1 هي 2 مضروبة في 2. هنا غادي نديرو حساب بسيط. لتحت ديما في المقام غادي تكون عندنا 2 اكس زائد 1 مربع. هنا 3 في 2 اكس هي 6 اكس ناقص 3 اكس في 2 هي 6 اكس، إذا 6 اكس ناقص 6 اكس هي 0، و 3 في 2 هي 3 ناقص 4 في 8 عفوا 4 في 2 هي 8، 3 ناقص 8 هي ناقص 5 ناقص 5. إذا غادي نعاود نكتب هادشي كله، نكتب هي النتيجة اللي توصلنا ليها. لكل اكس ينتمي إلى دي دو اف لقينا بأن اف بريم دو اكس هي ناقص 5 على 2 اكس زائد 1 مربع. إذا لاحظتوا بأنه المشتقة سالبة قطعا، ما عمرها يمكن تكون تساوي صفر، لأن الفوق ما يمكنش ليها تنعدم، إذا هي سالبة قطعا. إذا لكل إكس ينتمي إلى دي دو اف، اف بريم دو إكس سالبة قطعا. وبما أن نكتبها هنا، وبما أن حيت حنا الغرض عندنا ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2، وبما أن ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2 يوجد ضمن دي دو اف، فإن لكل إكس ينتمي لناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2 اف بريم دو إكس سالبة قطعا. مبيناش مزيان، غنعاود نكتبها ونعاود نكتبها بقادة. إذا قلنا فإن لكل إكس ينتمي إلى ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2 اف
بريم دو إكس سالبة قطعا. شنو معنى المشتقة سالبة قطعا على مجال؟ تتعني بأن الدالة تناقصية قطعا على هذاك المجال. إذا اف تناقصية قطعا على المجال ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2. إذا هذه هي النتيجة ديال الجزء الثاني من السؤال الأول. الآن غادي نحددو صورة المجال ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2. لحد الآن الاش وصلنا بأن الدالة اف تناقصية قطعا على المجال ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2. أولا الدالة اف هي دالة جذرية، والدوال الجذرية تتكون متصلة على مجموعة تعريفها وتتكون متصلة على أي مجال ضمن مجموعة تعريفها. لقينا بأن ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2 هو ضمن دي دو اف. هذه نسميوها ألف وباء اف دالة متصلة على دي دو اف لأنها متصلة على دي دو اف وعلى كل مجال ضمن دي دو اف. نقول اف دالة متصلة دالة جذرية، اف دالة جذرية إذا اف متصلة على مجموعة تعريفها أو أي مجال ضمن مجموعة تعريفها، يعني على ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2. وتنعرفوا وصلنا بأنها تناقصية قطعا. باء جيم اف تناقصية قطعا على ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2. إذا يمكننا نطبقوا النتيجة اللي كنا وصلنا لها في الدرس ديال صورة مجال بدالة متصلة ورتيبة قطعا. إذا ألف وباء جيم وخاصة باء جيم دالة متصلة على ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2 وتناقصية قطعا على ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2. إذا يمكننا نحسبوا الصورة بالعلاقة التالية: ناقص ما لا نهاية ناقص 1/2. الصورة ديال هذا المجال هي النهاية عندما يكون إكس إلى، هنا غادي نقلبوهم حيت تناقصية نديرو ناقص 1/2 هو الأول، و إكس صغر من ناقص 1/2 ديال اف دو إكس. هنايا تكون النهاية عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية ديال اف دو إكس، والمجالات بجوج مفتوحين لأن عندنا هنايا مفتوحين. وكيف قلت لكم هادشي نتيجة ديال الدرس اللي طبقناها ملي لقينا بأن الشروط متوفرة. إذا غادي نحسبوا دابا هاد لي دو ليميت باش نعرفوا شنو هي الصورة بالضبط ديال المجال. نحسبوا النهاية عندما يؤول إكس إلى ناقص 1/2 و إكس أصغر من ناقص 1/2 ديال اف دو إكس، هي النهاية عندما يؤول إكس إلى ناقص 1/2 و إكس أصغر من ناقص 1/2 ديال 3 إكس زائد 4 مقسوم على 2 إكس زائد 1. ملي بغينا نحسبوا شي نهاية، أول تقنية تنديرو تنعوضو إكس بالعدد اللي بغينا أولا بالعدد اللي تيؤول ليه إكس وتنشوفو. إلا خرج شكل غير محدد تنشوفو أين تقنية نستخدمو لإزالة الشكل غير المحدد. أما إلا خرج لنا شي شكل كنعرفو نحسبوه فكنحسبوه وتنلقاو القيمة ديالنا. إذا غادي نبدا نعوض إكس بناقص 1/2. إلا عوضت إكس بناقص 1/2 غادي نلقى هنا صفر، ولكن بما أن إكس صغر من ناقص 1/2 غادي نلقاو واحد العدد غنسميه صفر ناقص، يعني عدد صغر من صفر ولكن يؤول إلى صفر، صغير بزاف. إلا عوضت ناقص 1/2 الفوق هي 3 نضربها في ناقص 1/2 زائد 4 اللي هي ناقص 3/2 زائد 4 اللي هي 5/2. الفوق عندي 5/2. إذا 5/2 مقسومة على واحد العدد صغير بزاف وسالب غتعطيني ناقص ما لا نهاية. ناقص ما لا نهاية. هذه بطبيعة الحال واحد النتيجة كاينة في الدرس ديال سيزيام في نهايات الدوال العددية. إذا لقيت دابا نكتب النتيجة هنا عندما يؤول إكس إلى ناقص 1/2 و إكس صغر من ناقص 1/2 ديال اف دو إكس تساوي لنا ناقص ما لا نهاية. دابا غادي نحسبو
ليميت، نحسبو ليميت عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية ديال اف دو إكس. ليميت عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية ديال اف دو إكس هي ليميت عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية ديال 3 إكس زائد 4 مقسوم على 2 إكس زائد 1. في الدرس النهائي ديال السيزيام تيقول لك إلا كان عندك دالة حدودية مقسوم على دالة حدودية وبغينا ندرسو النهاية ديالها في بلوس لانفيني ولا في موان لانفيني، فهاديك النهاية تتكون هي النهاية ديال أكبر حدين أو لا أكبر حد في البسط وأكبر حد في المقام. يعني في هذه الحالة هي ليميت عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية ديال 3 إكس على 2 إكس، غنختزلو بإكس تبقى لنا 3 على 2. إذا هاد النهاية هي 3 على 2، وبالتالي غادي نقدروا دابا نجاوبوا على السؤال جوج ونقولوا بأن اف ديال ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على 2 كتساوي لنا ناقص ما لا نهاية 3 على 2.